تقول التاويل عمي الباجي، باش نوصلوا عند النقطة هذه، التاويل تحكي على الانسان، يعني الفكر تاعهم راهو منفتح وراهم ولا ال matériel. شوف، كاين ال matériel وكاين، شوف، كيما les matériels باطل. Les bavettes باطل. لا لا، وكي تقول له حمله، هو واش حاب يقول لك؟ je veux dire ماشي ما question matériel ثاني. وكي يقول لك لا دير bavette. يقول لك هو دير bavette. يدير. ديرها. الشعب راهو على باله واش كاين وعلى باله مدى الخطوره. 6 شهور كنت ندير فالونس، برشلونه، كاستيلون، واش كنت ندير، جينوفا، لا سبيزيا، مارينا دي كاريرا، مارسي، sept ports، sept ports في اوروبا. كورونا قويه. قوه، surtout في هذيك الوقت اللي رحت فيه انت. كي جيت لهنا قاسني انا، والله يرحمه، كاين واحد صاحبي commandant تاعي لوراكي محمد، الله يرحمه. يعني في هذه الموجات. هذه في الخارج ما قاسناش، قاستنا هنا parce que ما كاش الوقايه هنايا، ما كاش هنايا. احنا جابوها لنا حتى البابور، جاونا الناس من البر جابوها لنا. اصحاب البابور ما عندهمش، احنا عايشين كيف كيف، 6 mois نتلاقى ما شغل كيما القناه، راك مع كاميرا مان، راك مع réalisateur، راك مع technicien، راك مع فوتو، ما تقاسش. دخلنا هنا قاسونا parce que علاش؟ ما يطبقوش الوقايه والوعي. هذاك انا شوف، ما نخبيش عليك، انا على حسان، انا مانيش تسمى نقول لك انا médecin ولا طبيب ولا، على حساب راني نشوف الكورونا هذه اللي راهي تروح تسمى للدار، نقدر نقول لك 60% ولا 70% راهم يدخلوها الدراري de 16، 18، 20 للدار. نقول لك علاش. واحد اللي irresponsable. parce que انا كي نكون برا هكذا نمشي في الليل ولا في النهار، نتلاقى مع الدراري قاعدين في 7، في 8، في 9، لا bavette لا والو. كاين عندهم قهوه كيف كيف، هذا مثل هذا، ولا عندهم كارو يتكيفوا ما بيناتهم وما عندهمش كمامات. malgré بالك هو عنده المناعه. لانه صغير. ما قاستوش مليح، بصح كي يروح للدار يبدا يقيس والديه، يقيسهم، ما كان حتى بلا ما يمرض هو. بلا ما يمرض هو، بصح هو بالك مازال صغير، صح عنده المناعه، بصح كي يدخل الدار يقيس والديه، لا على والديه مرض. واش حبيت نهضر لك انا؟ وكان حاجه والله غير نحبس اليوم في الطريق، نقول لهم علاش. يا خو. انت توعيهم. bien sûr. انا هاي لك الجال في جيبي، deux bavettes نديرهم. دوك انت، انا غير كيما واحد وليد حومه شفتو راه يمشي بلا bavette، قلت له يا وهاب، قلت له يا خو دير ال bavette. قال لي اه، قال لي ما هضرت مع حتى واحد كذا، رافد في يدو قرعه سعيده. قلت له قرعه سعيده هذيك، كي رحت فتحت هذاك الفريغو، عرفت انت شكون اللي مسها، اللي livra ها، عرفت انت، والصرف يا خو. زين.